السلام عليكم. من هاد الفيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لابليكاسيون هادي تاع شنو تاع الكومبوزي دي دو فونكسيون نيميريك. في لا فيديو اللي فات راه شفت معكم هاد لا ديفينيسيون هذا وشفت معكم هاد ليكزومبل وهاد جوج تاع لي رومارك، وفي هاد لا فيديو غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. دونك نمشي معكم لا كيسيون الاولانيه. في ديك لا كيسيون الاولانيه ما غاديش نخدم معكم دوك بالربعه كاملين، غنخدم معكم غير الكا ا والكا الاخرانيه اللي هي دي. مزيان، دونك قالوا لنا ديفينير لا فونكسيون جيرون اف اي اف رونجي دون شاك دي كا سيفون. نمشي معكم للكا ا. دونك في هاد الكا عطاونا اف دو اكس هي اكس او كاري، وعطاونا جي دو اكس هي 2x بلس 1 على x موان 1. مزيان، اول حاجه بعدا نحدد شنو هو الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف اي دو لا فونكسيون جي. دونك اون ا دي دو اف دومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون، فهادي راه بولينوم دوغري 2، دونك غتكون مديفيني على ار كامله. اي دي دو جي، الا رديتو البال عندي هنا المشكل هنا هو في الكوسيون في الدينوميناتور، خص يكون اكس موان زا ديفيرون دو زيرو، بمعنى اخر خص يكون اكس ديفيرون دو 1، بمعنى اخر لونسومبل دو دومين ديفينيسيون ولا لونسومبل دو ديفينيسيون هي ار صوف ولا بريفي دو 1. لا فونكسيون جي ما مديفيناش غير في ليليمون ا، علاش؟ لان الا عوضنا هنا غنلقاو زيرو في الدينوميناتور. مزيان، نبدا نحدد معكم لا فونكسيون جيرون اف. نبدا بالجيرون اف. دونك اول حاجه قبل ما نحدد الفورميل تاع جيرون اف خصني بعدا نحدد الدومين دي ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جيرون اف. on a الدومين دي ديفينيسيون تاع جيرون اف هي شنو؟ هي لي زيكس من ار تيلكو تبعوا معايا بديك رومارك، خص يكون اكس ابارتيال دي دو اف اي اف دو اكس ابارتيال دي دو جي. معنى اخر هنا دي دو اف هي ار، دونك خص يكون اكس ان ريال اي خص يكون اف دو اكس اللي هي اكس او كاري خصها تكون ابارتيال دي دو جي. وشنو هي دي دو جي؟ هي ار بريفي دو 1. الا رديتو معايا البال هنا هاد اكس ابارتيال ار راه فايدرنا، دونك بلا ما نعاودو. دونك غتبقى ليا غير خص يكون اكس كاري ابارتيال ار صوف موان 1. اش كتعني هادي؟ كتعني بانه خص يكون اكس كاري ديفيرون دو 1. دابا شنو هما لي غيال تيلكو اكس كاري ديفيرون دو 1؟ نحددو بعدا شنو هما لي غيال اللي غندير لهم او كاري وغنلقى 1. لي غيال اللي غندير لهم او كاري وغنلقى 1 كاينين دو اللي هما 1 اي موان 1. دونك شنو هو الدومين هذا؟ هي ار كامله صوف 1 اي موان 1. وهذه نقدر نكتبها على شكل لينيون تاع جوج تاع لي زانترفال ولا تاع 3 هنا في هذه الحاله. دونك هي من الموان لانفيني حتى الموان 1 خارجه، انيون من موان 1 حتى ل 1، انيون من 1 جوسكا بلس لانفيني. دونك هذا هو الدومين دي ديفينيسيون تاع الكومبوزي اف في جي اللي هي جيرون اف. دونك غندير دابا سوا اكس ابارتيان لهذا الدومين هذا جيرون اف اون. دابا باش نحددو الدومين ديفينيسيون تاع جيرون اف تقدر تمشي حتى تحدد الفورميل تاعها عاد تحاول دابز تلقى الدومين ديفينيسيون، ولكن بعض المرات في الكيسيون يقدر يقول لك ديتيرميني الدومين ديفينيسيون هو الاول، عاد يقول لك يوحدنا دابا الجيرون اف. داكشي علاش سبقت لكم الجيرون اف. بمعنى اخر هذا الكومبوزي هذا راه نقدر نعرفو الدومين ديفينيسيون تاعو قبل ما نعرف لا فورميل. دونك بار ديفينيسيون هذه شنو هي؟ راه هي جي دو اف دو اكس.
مزيان. شنو كدير لا فونكسيون جي؟ دابا غندير ليماج تاع اف دو اكس اللي هي 2 اف دو اكس بلس 1 على اف دو اكس موان 1. دابا غنرومبلاسي اف دو اكس باكس كاري. دونك بالنسبة دونك هاد الجيرون اف هي الفورميل تاعها وها هو الدومين ديفينيسيون. وإلا مشيتي تحدد الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون غتلقاه هو هذا. مزيان. شنو غندير دابا؟ نحدد معكم دابا اف رونجي. وباش نحدد اف رونجي اول حاجه غنمشي نحدد الدومين ديفينيسيون تاعها. نرجع معكم الرومارك. دونك خص يكون اكس ابارتيال دي دو جي اي خص يكون جي دو اكس ابارتيال دي دو اف. اكس ابارتيال دي دو جي هي ار بريفي دو 1 اي خص يكون جي دو اكس ابارتيال دي دو اف. معنى اخر خص تكون هاد ليكريتور هادي ابارتيان لار. دونك غادي نمشي نرومبلاسي جي دو اكس بداكشي اللي كتساوي خص هادشي يكون ابارتيان لار. اش كتعني هاد اكس ابارتيان لار سوف 1؟ كتعني بان خص يكون اكس ديفيرون دو 1. اي دابا هاد الكوسيون هذا فوقاش غيكون مديفيني؟ في الرياضيات الكوسيون هاد 2 اكس بلس ا راه مديفيني على ار وهاد اكس موان راه مديفيني على ار. ولكن هاد الكوسيون باش يكون ابارتي لار خص يكون داك الدينوميناتور ديفيرون دو زيرو. غنلقاو اكس ديفيرون دو 1 اي اكس ديفيرون رجع هاد المولا غتلقى اكس ديفيرون دو 1. دونك هادو ميم كونديسيون. دونك نحتفظ غير بواحد. نقدر هاد لونسومبل نكتبها بلينيون تاع لي زانتيرفال غنلقاو هو موال لانفيني 1 خارجة انيون 1 بلس لانفيني. دابا غنمشي نحدد الفورميل تاع اف رونجي. ولكن ما عندكش الحق تدوي على اف رونجي حتى يكون اكس ابارتي لا دومين هذا. داكشي علاش كندير سوا. دونك بار ديفينيسيون هادي راه هي اف دو جي دو اكس. اف تاع شي حاجه هي ديك الحاجه او كار. دابا غنمشي معكم للكاد دي. بالنسبه لبي وسي حاولوا ديروهم بوحدكم. مزيان. في الكاد دي دونك اول حاجه نحدد الدومين ديفينيسيون تاع اف والدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون جي حيت غادي نحتاجهم. دونك الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف هما لي زيكس من ار خص يكون ديك اكس كاري موان 1 بوزيتيف. لي غاسين تاع هاد البولينوم هما 1 و موان 1.
واش كنديرو هنا لو سين دو ا. دابا عندي ا هو الكوفيسيون تاع اكس كاري اللي هو 1. دونك الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف هو موان لانفيني موان 1 union 1 plus l'infini. وبالنسبة للدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون جي خص يكون x كاري موان x ديفيرون دو زيرو. دونك x كاري موان x ديفيرون دو زيرو سي سولمون سي نقدر نفاكتوريزي ب x دونك الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون جي مديفيني على ار كامله صوف 0 اي 1. دابا شنو غنحاول ندير هنايا؟ نحاول نحدد نبدا بالجيرون اف، نحاول نحدد الدومين ديفينيسيون تاع الجيرون اف بنفس الطريقه كما درنا في البروميير خطره. دونك خص يكون اكس ابارتيال دي دو اف et خص يكون f du x à partir d de g d'après هاد الرومارك هادي. بلا ما نبقى نعوض دي دو اف هي هادي. دونك خص يكون x à partir d de f et f du x اش كتعني اف دو اكس ابارتيال دي دو جي؟ معنى اخر خص تكون اف دو اكس ديفيرون دو زيرو اي اف دو اكس ديفيرون دو 1. غنقولو على اف دو اكس راه ابارتيال دي دو جي ملي تكون ديفيرون دو زيرو اي ديفيرون دو 1. اي غنمشي نرومبلاسي اف بداكشي اللي كتساوي هي الراسين كاري تاع الراسين تاع اكس كاري موان زان خصها تكون ديفيرون دو زيرو هاد الكونتيتي هادي اي اف دو اكس اللي هي الراسين كاري تاع اكس كاري موان زان خصها تكون ديفيرون دو 1. هذا الراسين كاري غيكون ديفيرون دو زيرو ملي يكون داكشي اللي داخل ديفيرون دو زيرو. وهذا الراسين كاري غيكون ديفيرون دو 1 ملي يكون داكشي اللي داخل ديفيرون دو 1. كتعني بهادي بان خص يكون اكس كاري ديفيرون دو 1 وهذه كتعني بان خص يكون اكس كاري ديفيرون دو 2. لاحظوا معايا غنرجع هنايا اكس كاري ديفيرون دو 1 سي اي سولمون سي الا كان اكس ديفيرون دو 1 اي اكس ديفيرون دو موان 1 و اكس كاري ديفيرون دو 2 سي اي سولمون سي الا كان اكس ديفيرون دو الراسين كاري دو 2 اكس ديفيرون دو موان الراسين كاري دو 2. Alors, domaine de définition تاع الجيرون اف هي ار كامله ردوا معايا البال راه خص يكون اكس ابارتيال دي دو اف خص يكون بعدا اكس ابارتيال دي دو اف مزيان. دونك خص يكون اكس ابارتيال دي دو اف. شنو هي دي دو اف؟ هي هاد. دونك غندير دي الدومين ديفينيسيون تاع الجيرون اف هو هذاك دي دو اف انيون 1 بلس لانفيني، ولكن هادشي كامل
خصني ندير موا، خصني نحيد منه. اش خصني نحيد منه؟ خصني نحيد منه هاد لي زيليمون بربعه. خصني نحيد منه ان، خصني نحيد منه موان زا، خصني نحيد منه الراسين كاري دو دو وموا الراسين كاري دو دو. دونك اش غيبقى لنا؟ ايتيكال اشنو؟ دونك هاد الدومين هذا، هاد لينيو هذا خصني نحيد منه هذا. دونك اش غيبقى لنا؟ وهو من موا لانفيني حتى الموا الراسين كاري دو دو خصني نحيدو، ها هو انيو من موا الراسين كاري دو دو حتى الموانزا. وردوا البال الموانزا راه خصنا نحيدو تا هو انيو. دونك هادو اللي بين موانزا و راه اصلا ما كاينينش هنا. دونك غنمشي نبدا عاوتاني من ان، و ان خصها تكون خارجه حيت حيدناها هنا. اها من ان تالين حتى الراسين كاري دو دو، وخصنا نحيدو الراسين كاري دو دو. دونك غندير لينيون من الراسين كاري دو دو حتى البلوس لانفين. هذا هو الدومي ديفينيسيون تاع الجيرون اف. دونك دابا غنمشي نحدد هذا الفورميل تاع الجيرون اف، لا فونكسيون الجيرون اف، نحاول نحددو لا فورميل تاعها. دونك on a giron f du x est égal. هاد المعنى تاع هاد لا ديفينيسيون تاع هادي هي جي دو اف دو اكس. اشنو كدير جي؟ كدير هي ان، دابا بلاصه اكس غنحطو فيها اف دو اكس. دونك عطيتينا اف دو اكس او كاري موان اف دو اكس. لاحظوا معايا هاد الكونتيتي نقدر نفاكتوريزي بها. دوك غتبقى لنا هي الراسين كاري تاع اكس او كاري موان زا لو تو فاكتور دو الراسين كاري تاع اكس او كاري موان زا موان زا. دونك هذه هي الفورميل تاع جيرون اف، والدومي ديفينيسيون هو هاد العجب هذا. مزيان، دابا غنحاول نحدد معكم الدومي ديفينيسيون تاع اف رونجي. دابري هاد الرومارك هادي وهي لي زيكس من ار تيكو خص يكون اكس ابارتيال دي دو جي اي خص يكون جي دو اكس ابارتيال دي دو اف. دونك اكس ابارتيال دي دو جي هي دي دو جي بلا ما نبقى نعوض ديك دي دو جي بداكشي اللي كتساوي اكس ابارتيال دي دو جي حتى الاخر، حيت الا بديت كنعوض ما غيبقاش لي ليسباس. اي جي دو اكس ابارتيال دي دو اف. جي دو اكس خص يكون هنا وعندي هنا لينيون ياك. دوك اش كتعني هادي؟ غندير هنا واحد البارونتيز كتعني انا جي دو اكس ابارتيال لهنا. دونك كتعني بان خص تكون جي دو اكس انفيريور ايكال من موان زا، حيت هنا عندي لينيون. دونك غندير او جي دو اكس سوبيريور ايكال من ان. ردوا البال راه درت هاد لي بارونتيز هادو. دابا شنو هو الدومي ديفينيسيون تاع اف اون جي؟ دونك غنمشي نقلب على لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون و لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون. غنلقى جوج تاع لي زونسومبل سوليسيون غندير ليهم لينيون، وعاد داكشي اللي خرج ليا غندير ليه لانترسيكسيون مع دي دو جي. دابا غنمشي نقلب على لونسومبل سوليسيون تاع هادي. اون جي دو اكس انفيريور ايكال من موان زا سي اي سولمون سي. نرومبلاسي جي دو اكس بداكشي اللي كتساوي هي ان على اكس كاري موان اكس انفيريور ايكال من موان زا. الطريقه السهله شنو هي؟ خصنا نحيدو هادي من الدينوميناتور، خصني نديها للجهه الاخرى. ولكن ملي نبغي هاد الكونتيتي هادي ملي نبغي نديها للجهه الاخرى ما غاديش نعرف واش غنغير الاوردر ولا لا، حيت ما عرفتش، حيت انا دابا ما عرفتش لو سين تاع اكس كاري موان اكس. دونك ملي غتديها واش غتغير الاوردر ولا ما غاديش تغير الاوردر؟ دونك ما غاديش تعرف. الا بغيتي تعرف خصك تمشي دير ديسجونكسيون ديك. ما غاديش ندخل لهادشي كامل نعقد الامور. اشنو غندير؟ غنحاول نجيب هذيك الموانزه لهاد الجهه ونرجع الدينوميناتور كومون.
مزيان. دابا غنمشي ندير طابلو تسين تاع هادشي مزيان، ولكن هنا ما غاديش نحتاج ندير طابلو تسين. علاش؟ تبعوا معايا شنو غندير. هادي غتعطينا هي اكس كاري موان اكس بلس 1. غير رتبت دوك لي مونوم من الدوغري الكبير للصغير. لاحظوا معايا هنا غنمشي نحسب الديسكريمينون تاع هاد البولينوم هذا. الديسكريمينون تاع هاد اكس كاري موان اكس بلس 1. ملي غتحسبوا الديسكريمينون غادي تلقاو هو موان 3. هو موان 3 ياك. دوك اش كيعني؟ شنو هو لو سين تاع هاد الترينوم هادي؟ هو لو سين تاع الكوفيسيون تاع اكس كاري اللي هو دابا عندي ا في هاد الحاله هو 1. دونك كي داير هاد الكونتيتي هادي، هاد الكونتيتي هادي راها ستريكتومون بوزيتيف مزيان، وهاد الكوسيون ستريكتومون نيجاتيف. اش كيعني هادشي؟ كيعني بان هاد الكونتيتي هادي هذاك الدينوميناتور راه غادي يكون ستريكتومون نيجاتيف. علاش؟ لان بويسكو هادي ستريكتومون بوزيتيف وعندي الكوسيون كامل ستريكتومون نيجاتيف، كيعني بان هاد الكونتيتي ضروري غتكون ستريكتومون. علاش قلت ستريكتومون بعدا؟ حيت ما كايناش حيت كاينه في الدينوميناتور، دونك ما يمكنش تكون كتساوي زيرو، دونك راها ستريكتومون نيجاتيف. كيعني بان واخ دابا هادي غتمشي دير ليها الطابلو تسين اكس كاري موان اكس لي راسين تاع هادو، لي راسين تاع الترينوم هادي ولا تاع الترينوم هو 1 و 0. هو 1 و 0. غادي تلقى بان هاد الكونتيتي راه ستريكتومون نيجاتيف ملي يكون اكس ابارتيال ل 0 1. حيت عندي هنا ستريكت داكشي علاش 0 1 درتهم خارجين. دونك لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون هو هذا. نمشي دابا ندوز لهذا. قلنا جي دو اكس سيبيريور ايكالا من 1 سي سلمس بنفس الطريقه، كتعني بان 1 على اكس كاري موان اكس راه سيبيريور من 1. عاوتاني هنا ديما ملي غنبغي نديها ما غاديش نعرف واش غنغير لوردر ولا لا، دونك ما غنديها ما والو، غنرجع هاد الان لهنا وغادي نرجع الدينوميناتور كومون. مزيان دونك نكمل على هادشي. دونك هنا خصني نمشي ندير طابلو تسين تاع هادشي مزيان. وباش ندير طابلو تسين بالنسبه للدينوميناتور راه باينين لي راسين تاعو، قلنا هما 0 و 1. دابا خصني لي راسين تاع هادي مزيان. قلنا باش نلقى لي راسين غنمشي نحسب الديسكريمينون تاع موان اكس كاري بلس اكس بلس 1، حيت هاد النوميناتور هو هذا. دونك ملي غتحسب الديسكريمينون غادي تلقاه هو 5. الور دونك داك النوميناتور موان اكس كاري بلس اكس بلس 1 غيكون ايكالا 0 سي اي سولمون سي. غادي تلقى بان لي راسين هما هادو، غتلقى لي راسين هو 1 موان الراسين كاري تاع 5 سور 2 و اكس ايكال 1 بلس الراسين كاري تاع 5 سور 2. سير بشويه عوض وغادي تلقى هادشي اللي قلت لك دابا. الور غنمشي ندير طابلو تسين تاع هادشي كامل نقلب على فوقاش كيكون بوزيتيف. دونك ها هي الطابلو تسين تاع اكس كاري موان اكس وتاع الترينوم هادي اللي هو موان اكس كاري بلس اكس بلس 1. عاد غندير الكوسيون كامل على اكس كاري موان اكس. يلا دونك شحال عندي هنا من هادي؟ اشنو هما لي راسين تاع هادي؟ قلنا هما 0 1 0 1. وملي غتمشي تحسب هادو حاول تهز الكالكولا، حاول تحسب لا فالور ابروشي تاع هادو، غادي تلقى بان هذا راه انفيريور من 0 وغادي تلقى بان هذا راه سوبيريور من 1. هادو لي راسين تاع
0 لي راسين تاع إكس كاري موان إكس. وبالنسبة لهادو هما لي راسين تاع الترينوم هذا. دونك إلا النوميناتور تانولا دونك الكوسيون كامل غادي يتانولا، ولكن إلا كان الدينوميناتور كيتانولا دونك هاد الكوسيون ما غاديش يكون مديفين. هادي بولينوم دوغري دو دونك كنديرو هنا خارج الحلين ولا ايوغ تاع دوك لي راسين لو سين دو ا دونك غندير هنا بلوس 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 هنا موا. وبالنسبه لهنا لو سين تاع ا في هاد الحاله راه هو موان زا دونك غندير هنا موان موان وهنا بلوس بلوس بلوس. دونك ملي غندير الكوسيون غادي نلقى موان بلوس موان بلوس موان. الوغ دونك جي دو اكس غنرجع لهادشي. دونك جي دو اكس غيكون سيبيريور إيكالا من 1 سي اي سولمون سي فوقاش إلا كان إكس إلا كانت هاد الكونتيتي هادي سيبيريور من زيرو. فين هاد الكونتيتي هادي سيبيريور من زيرو دونك يعني بأن إكس أبارتي على شنو؟ واخا هاد لو نومبر هذا غنسميه ألفا وهذا غنسميه بيتا غير باش منبقاش نضيع الوقت في الكتابة. دونك خصو يكون إكس أبارتيان حيت ردوا البال هنا أو إيكال زيرو، عندي هنا أو إيكال زيرو دونك الألفا غيكون داخل حتى لين تا الزيرو، والزيرو راه أصلا ما مديفيناش فيه دونك خارج إنيون من أن خارجة حيت ما مديفيناش فيه هاد الكونتيتي حتى لين حتى البيتا، وبيتا داخلة حيت عندنا هنا أو إيكال ها هي أو إيكال زيرو. دونك ولا الوغ دابا غنمشي نقلب على دومين ديفينيسيون تاع اف رونج ايتيكال شنو قلنا شنو غنديرو لونسومبل سوليسيون تاع هادو. يلا حاولوا تركزوا معايا فاكم دابا. دونك قلنا بان لونسومبل سوليسيون غندير ليهم لينيون حيت عندي هنا او مزيان. دونك غندير لينيون بين هاد لونسومبل هادي هي لونسومبل سوليسيون بين هادي وهادي. ملي غندير لينيون واش غادي نلقى؟ دونك قلنا هاد لونسومبل سوليسيون غندير ليهم لينيون وغندير لانترسيكسيون مع دي دو جي. نبدا بعدا بلينيون. لينيون واش غيعطينا هادشي؟ شنو هي لينيون تاع هاد لونسومبل مع هادي؟ دونك هادوك لي زيليمون لو اونتر زيرو هادو اللي كاينين هنا هادو اللي فيهم نواه اللي حيدنا هنا ملي غندير ليهم هاد لينيون غادي نرجعهم. دوك اش غيبقى لنا؟ دوك عطاتينا هي الفا بيتا موان زيرو زيرو ان. حيت هنايا غادي نرجع كاع دوك لي زيليمون لو اونتر زيرو ان غادي نرجعهم، ولكن ما غاديش نرجع زيرو ان. علاش؟ لان هاد زيرو ان ما كاين لا في هاد لونسومبل لا في هاد لونسومبل داكشي علاش حيدتهم. دونك هادشي كامل غندير ليه لانترسيكسيون. علاش لانترسيكسيون؟ حيت عندي هنا اي مع دي دو جي. غنمشي دابا نقلب على شنو هي دي دو جي. ما تنساوش بان دي دو جي هي هاد دونك هي ار صوف زيرو ان. دونك دابا شنو هو هاد لانترسيكسيون هذا؟ دابا هاديك الزيرو ان راه اصلا محيدين هنا ومحيدين هنا. دوك اش غيبقى لي هنايا؟ هو الالفا بيتا فيرمي موان زيرو ان. هذا هو الدومين ديفينيسيون تاع اف رونج. وما تنساوش بان ال هي الفا هي بيتا. هاد الكا هادي بحال طويله داكشي علاش درت معكم هاد الكا حيت معقده شي شويه على دوك لي كا الاخرين. دونك اش غندير دابا؟ غنمشي نحدد معكم اف رونج. دونك غندير سوا اكس appartient d de f rangé, on a f rangé du x. Donc il y a f du g du x. Donc عطاتينا هي الراسين كاري تاع g du x le tout au carré موان 1. غادي تمشي تعوض ديك الجي. دونك عطاتك هي 1 على x au carré موان x le tout au carré موان 1. تقدر هنا ترجع الدينوميناتور كوما.
ملي غترجع الدينوميتر كما غتعطيك هي اكس كاري موان اكس لو تو او كاري، وهنا غتعطيك 1 موان اكس كاري موان اكس لو تو او كاري. الا رديتي البال هادي نقدر نرجعها ايدونتيتي روماركابل. دونك غادي تعطيك هي 1 موان اكس كاري بلس اكس لو تو فاكتور دو 1 بلس اكس كاري موان اكس. نورمالمون تقدر تحبس غير هنا، انا غير كملت معاك وصافي. مزيان، نمشي معاكم دابا لا كيسيون الثانيه. La question تاعنا قالوا décomposer la fonction f en deux fonctions dans chaque des cas suivants. نبدا بالكا A. اول حاجه دي دو اف هي ار كامله، حيت هذه غتعطينا بولينوم دوغري 3. دونك غندير هنا اون بوز. دونك ما غاديش نستعمل اف او جي لان اصلا استعملنا اف، دونك غنستعمل دابا اي و في. غادي نوضع u دو اكس هي x موان 1، وغادي نوضع v دو x هي x على بيسونس 3. هنا d دو u راه هي r، وهنا الدومين دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون v حتى هو r. دونك اش كتلاحظوا هنايا بان ملي غندير الكومبوزي بين u v اللي هي v رون u دو x اللي كتساوي v دو u دو x، غادي نلقى هي f دو x. مزيان. بالنسبه لكاد بي نقدر نوضع هنايا بعد الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون في راه هو موال لانفيني 2 sur 5. دونك نقدر نوضع هنا داكشي اللي لداخل هي u اللي هي 2 موان 5 x، نقدر نوضع في هي الراسين كاري دو x. هنا دي الدومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون u هو r، وبالنسبه للدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون v هو r بلس اللي هو الانترفال 0 بلس لانفيني فيرمي في الزيرو. دونك اش كتلاحظوا هنايا بان ملي غندير الكومبوزي بين u v الكومبوزي دي فونكسيون u et v اللي هي v رون u، اش غادي نلقى دونك غندير دابا في تاع u اللي هي الراسين كاري تاع 2 موان 5 x، وهذه هي f دو x. دونك هنا كتبت f على شكل الكومبوزي تاع دو فونكسيون. الكومبوزي في هذه الحاله اونتر u الكومبوزي دو فونكسيون ولا دي فونكسيون u et v. مزيان. نمشي معكم للكاسي. عطاونا f دو x هي 3 موان 1 على 2x موان 1 لو تو او كار. اول حاجه الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف خص يكون 2x موان 1 ديفيرون دو 0، معنى اخر هي r صوف للراسين تاع البينوم 2x موان 1 هي 1 sur 2. غير واحد الملاحظه فيكم هنا بالنسبه لديك او في راه ماشي اونيك، ماشي بالضروره خصكم تلقاو او ميم او ميم في. هانت هنا ندير معكم جوج اللي كان. لاحظوا معايا الا خديت او هي 2x موان 1 وخديت في هي 3 موان 1 sur x او كار، هادي مديفيني على ار وهادي مديفيني على ار اطوال. ملي غندير الكومبوزي بين u و v اللي هي v رون u غادي نلقى f. هنا v رون u دو x بار ديفينيسيون هادي راه هي v دو
U دو X اللي هي 3 موان أعلى. دونك فيما لقيت إكس غادي نعوضها ب U. دونك عطينا هي 2x موان زيرو تو أو كار. وشنا هي هادي؟ راه هي إف دو إكس. أنا غندير معكم واحد الكا واحدة أخرى. إلا خديت هادي هي U، دونك بالنسبة لفي غندير هنا أو كاري. نقدر هنا ناخد هاد الدينوميناتور كامل هو U. نقدر ناخد U دو إكس هي شنو؟ هي 2x موان زيرو تو أو كار. ولكن في هاد الحالة إلا دخلت هاد أو كاري هنا خصني نحيدها من هنا. دونك خصني ناخد في دو إكس هي شنو؟ هي 3 موان على إكس. عاوتاني هنا ملي غندير في غون U دو إكس، هادي راه U هادي، ملي غندير في دو U دو إكس اش غادي نلقى؟ غادي نلقى عاوتاني إف دو إكس. دونك هاديك U في راه ماشي أونيك صافي. مزيان، في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون هادي. هاد لابليكاسيون غادي نابليكي فيه هاد لا بروبوزيسيون هادي. والله يعاونكم وتهلاو في رزقكم.